السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة شهوات الشيف ليلى. مرحبا بكم. اول فيديو غادي نديرو لكم، كنتمنى اخوان تدخلوا عندي وتشجعوني وديروا لي لايكات وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تكتبوا لي تعاليق. انا اول بداية ديال الفيديو، كنتمنى اخوان تعاونوا معايا الله يسهل عليكم. هذا اول فيديو غنديرو، ومرحبا بكم والف مرحبا. غادي نبدا اخوان، عندي هذا اول فيديو غنديرو لكم على المقادير ديال سليلو. مرحبا بكم، تبعوا معايا خطوة خطوة. مرحبا بكم. اول مقادير كنديروا المقادير السوجه، ها هي السوجه اللي مازال ما كتعرفوا السوجه هي هذه. ثاني مقادير هو الزجلان، الزجلان البلدي. ثالث مقادير زريعه الكتان، هي زريعه الكتان. رابع المقادير ليلان. خامس مقادير اللوز. سادسا كاوكاو البلدي. سابعا قرقاع. ثامنا قرفه، كنطحنوها عند العطار، جيبوها مطحونه من عند العطار، كتاخديها وكيقول العطار يطحنها لك. هذه حبه حلاوة افوا نافع، افوا النافع هذا. هذه حبه حلاوة، حبه حلاوة. اخر مكون كوزه. وما تنساش اخوان، راه واحد المكون ناقص عندي هو المسكه الحرة، هو اللي كان. بالنسبة لهاد المقادير اخوتي كاملين هادو، يعني كلهم غادي ديروا سليلو بيكون مقادير متساوية. الا درتي هادو كلهم كيلو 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 ولا نص كيلو، الا انا كنديرو حنا كيلو كيلو، يعني هادو غديري فيهم كيلو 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 الا القرفه. وهادو القرفه كديري فيها نص كيلو، الا كنتي داير كيلو من هادوك المقادير هنا غدير نص كيلو. وهادي نص رابعه، ماشي رابعه، يعني هذا غتكون فيها نص كيلو وهذا نص رابعه، هما هاد الجوج كيكونوا نص رابعه. اخوان هادو غادي نديروهم كاملين وغادي نقليوهم، ومن بعد غندير لكم فيديو الاخر الطريقة كيفاش كنحضر لهاد السليلو ديالي. وما تنساوش اخوان تشاركوا معنا في القناة، وشكرا لكم، تحياتي لكم جميعا، في امان الله.